Bonjour, dans cette vidéo on verra la deuxième partie du cours de la gravitation universelle. إذن في هذا الفيديو سنتمم درس التجاذب الكوني وغادي نمشيو مباشرة لو بوا دان كور وزن جسم. إذن هاد لو بوا فيتنا قريناه في لا troisième année وشفنا la relation entre le poids et la masse et la différence entre eux. وشفنا بان لو بوا اللي هو ولا نبداو بلا ماس اللي هي واحد لا غراندور اللي فيكس ne change pas avec le lieu. Par contre le poids change avec l'altitude. اذا غادي نتعرفوا علاش كيتغير وعنده علاقه بهذا الارتفاع. اذا غادي نعاودوا نشوفوا la définition du poids. Alors le poids d'un corps est la force exercée par la terre sur ce corps. يعني وزن الجسم هي القوة التي تطبقها الأرض على هذا الجسم. إذا من هنا كنعرفوا بأن لو بوا راه إيكال فورس، هو عبارة عن قوة. إذا c'est une force à distance caractérisée par. C'est une force à distance يعني راه هو عبارة عن قوة عن بعد. وبما أن عبارة عن قوة خصنا نتعرفوا على لي كاركتيرستيك يعني المميزات ديال هاد وزن الجسم. إذا لي كاركتيرستيك دو سيت فورس سي لا ديريكسيون. إذا لا بدينا بلا ديريكسيون سي توجور لا فيرتيكال. سي لا verticale. Alors, c'est la verticale au lieu où se trouve le corps. يعني العمودي على المكان اللي كيتواجد فيه هاد الجسم. Le sens est toujours de haut vers le bas, de haut en bas. Alors vers le centre de la terre. إذا دائما لو سونس كيكون من الأعلى نحو الأسفل ولكن كيمشي لو سونتر د لا تير. باغ اكزومبل باش يبان لنا هادشي مزيان غادي نرسمو مثلا عندنا هنايا لا تير وعندنا واحد لو كور نرسمو السونتر ديال لا تير وعندنا واحد لو كور اللي غادي نحطوه على لا سيرفاس ديال لا تير. اذا لو كور ديما كنرسموه صغير وعاد هنا راه كبير شويه، اما لو كور راه خصنا نرسموه صغير بزاف لان الاجسام كامله بالنسبه للارض هي راه غير بحال شي نقطه. داكشي علاش كنقولوا ديكور بونكتويل يعني نقطيه بالنسبه للارض لان الارض كبيره بزاف. اذا الا خديت الجسم هنايا لو كور ديالي وهذا سي لو سونتر دو غرافيتي وبغيت نرسم هاد بي. اذا هاد لا فورس قلنا لا ديريكسيون ديالها هي لا فيرتيكال او ليو يعني على المكان اللي كيتواجد فيه هاد الجسم اي ديريجي فيغ لو سونتر د لا تير. اذا هذه هي بي dirigé vers le centre de la terre. Par exemple, إذا كان عندنا لو كور هنايا راه وهذه جي سي لو سونتر دو غرافيتي، راه ما غاديش نرسمو الفيرتيكال هو هذا، لا الفيرتيكال او ليو اللي غادي يجيني عمودي على المكان فين كاين هذا لو كور اي ديريجي vers لو سونتر. هذه هي في هذه الحاله تن اكسترا. من بعد غادي نرجعوا لا troisième caractéristique اللي هي l'intensité واللي كنا حتى هي شفناها بان P est égal M fois G. M c'est la masse du corps et G c'est l'intensité de pesanteur هي شدة الثقالة. إذا هاد P كنحسبوها بنيوتن، l'unité ديالها هي نيوتن، M بالكيلوغرام et G بالنيوتن divisé par le kilogramme.
اذا دابا غادي نتعرفوا على هاد جي هادي شنو هو التعبير ديالها. اذا الجي كانوا كيعطيوها لنا في السنه الثالثه على انها كتساوي 9.8 على سطح الارض ولا 9.79، ولكن ما كنعرفوش منين جات هاد الجي وكيفاش كدير التغيير مع الارتفاع. اذا هادشي اللي غادي نشوفوا دابا. اذا من بعد غادي ندوزو نشوفوا نرجعوا لها définition du poids. قلنا le poids d'un corps est la force exercée par la terre sur ce corps. اذا الا شفنا مزيان هاد définition غنلقاو بان راه كاين هنايا واحد l'interaction entre le corps et la terre. اذا c'est l'interaction gravitationnelle. اذا من هنا ممكن انني نكتب ان هاد لو بوا ما هو الا cas particulier des forces de l'interaction gravitationnelle. يعني ممكن نكتب بان P égale à F. F c'est la force d'interaction gravitationnelle entre la Terre. C'est la force exercée par la Terre sur le corps. إذا إلا جينا عوضنا كل حاجة بالقيمة ديالها، إذا P c'est M fois G. إذا c'est la masse du corps fois l'intensité de pesanteur est égale à F de terre sur le corps. غادي نمشيو ل la relation اللي عطانا نيوتن. إذا c'est G, grand G, c'est la constante de gravitation universelle fois la masse du corps fois la masse de la Terre, يعني عندنا هنايا corps et terre, divisé par la distance entre la Terre et le corps, la distance au carré. إذا هنايا عندنا جوج ديال الحالات. إذا شنو عندنا فاش كيكون عندنا الحالة الأولى أن لو كور est à la surface de la terre، يعني كنرسموها حنا رسمنا لا terre de masse mt والسونتر ديالها سي و لو كور ديالنا اللي محطوط لنا على سطح الأرض. إذا هنايا إلا بغينا نكتبو F c'est la force qui exerce la terre sur le corps est égale G fois mt. M c'est la masse de la terre fois M la masse du corps divisé par D au carré. ولكن هنايا في هذه الحالة فاش كيكون عندي le corps à la surface de la terre، شنو هي الدي؟ حنا قلنا بان هاد الدي ديما سي لا ديستانس entre les deux corps, entre les deux centres des corps. اذا هنايا la distance c'est entre le centre du terre et le centre du corps. اذا هنايا centre de la terre et centre du corps c'est RT, c'est le rayon de la terre. اذا غتقولوا لي ولكن المسافه هنايا ما حسبناهاش ما بين لو كور و لو سونتر دو غرافيتي. غنقول لكم بانها صغيره بزاف لان هاد لو كور قلنا راه بونكتويل بارابور على لا تير، يعني هو راه شي حاجه اللي هي غير شي نقطه، يعني لو كور كامل راه بحال شي نقطه بالنسبه للارض. اذا هاد المسافه صغيره بزاف. اذا هنايا لا ديستانس entre le centre de la terre et le centre du corps c'est RT. اذا هاد الدي اللي هنايا ممكن نعوضها ب RT, c'est le rayon du terre, de la terre. دابا الا خدينا الحاله الثانيه ان لو كور et à l'altitude h de la terre. دابا لو كور ما محطوط فوق الارض ولكن بعيد على الارض. شنو غادي تكون في هذه الحاله؟ اذا نفس الشيء قلنا F est égal G fois mt fois M divisé par D au carré. D في هذه الحاله la distance entre la terre
et le corps هي هادي. إذا شنو كتساوي هاد لا ديستونس؟ سي لو rayon de la terre بلس هاد اش هاد لالتيتود فين كاين لو كور ديالنا. اذا في هاد الحاله دي شنو كتساوي؟ سي ار تي بلس اش. اذا كنجيو وكنعوضوا في اذا ا لالتيتود اش شنو عندنا؟ اذا في لالتيتود اش عندنا اف دائما بي est égal à f. إلا عوضنا بي بالقيمة ديالها سي 1 فوا جي. إلا عوضنا في هذه الحالة على لالتيتود اش هي هادي. إلا عوضنا اف بالقيمة شنو غادي نلقاو؟ جي فوا ام دو تير فوا ام ديفيزي بار ار تي بلس اش او كاري. لأن في هذه الحالة دي هي ار تي بلس اش. إذا كنديرو لي سامبليفيكاسيون ديالنا هاد ام مع هاد ام وكنلقاو شنو هي هاد اش. شنو هي جي؟ l'intensité de pesanteur c'est quand G fois M de terre divisé par le rayon de la terre plus H, l'altitude où se trouve le corps, le tout au carré. إذا ها هي H ولكن à l'altitude. إذا هذه كنرمزو لها بجي H. à la surface de la terre. à la surface de la terre إذا كاين باش نلقاها كاين جوج ديال الطرق. اما نيشان نمشي لهادي ونقول على سيرفاس د لا تير اش راه كتساوي زيرو ونجبد شنو هي جي زيرو، ولا نعاود نحسب بحال هكا ندير بي ايتيغال اف، وهاد بي راها هي دائما لا ماس دو كور فوا لانتونسيتي دو بوزونتور فوا جي ام تي. هاد اف هي جي فوا ام تي فوا ام divisé par R T au carré. لأن في هذه الحالة T est égal à au rayon de la Terre. إذا نتا هنايا كندير لي سامبليفيكاسيون ديالي وكنلقى جي. إذا هنايا جي à l'altitude 0 يعني à la surface de la Terre est égal G fois mt divisé par rt au carré. إذا ولا جينا هنايا وعوضنا اش بزيرو راه غادي وهنايا نعوضو بالانديس زيرو راه تعطيني نفس النتيجة. إذا هادي غادي نلخصوها هنايا. الوغ جي petite g c'est l'intensité de pesanteur est égale grande G, la constante de gravitation universelle, fois la masse de la Terre divisé par RT plus H, le tout au carré. C'est l'intensité de pesanteur à une altitude H. L'indice H باش نقولوا راها في واحد l'altitude H. إذا هنايا G0 يعني à la surface. C'est l'intensité de pesanteur à la surface de la Terre. اللي شنو كتساوي في هذه الحاله؟ كتساوي جي فوا ام دو تير ديفيزي بار ار تي او كاري. اذا هاد جي زيرو سي لانتونسيتي قلنا على سيرفاس د لا تير. ممكن انني نحسبها لانها هاد جي معروفه اون كونستانت ام تي لا ماس د لا تير راها معطيانا ار تي غيون د لا تير معروف. اذا ممكن انني نحسب هادي. اذا شنو كتعطيني داك الجي اللي كانوا كيعطيوها لنا في لي زيكزارسيس كتعطيني 9.79 ولا 9.8. اذا من هنا جابوا لا فالور ديالها. اذا هنايا كيبان مزيان بان هاد الجي ديبون دو اش يعني عندها علاقه بالارتفاع. اذا كل ما كان الارتفاع كل ما اش كانت كبيره كل ما هاد اش كانت كبيره هاد جي لانتونسيتي دو بوزونتور كتكون صغيره. اذا كل ما زدنا في الارتفاع كل ما هاد جي كتكون صغيره.
إذا من بعد غادي نشوفوا هاد جي على سيرفاس لا تير ممكن انني نطبقها على كواكب اخرى ولا على القمر الى غير ذلك. اذا مثلا الا بغيت انا نعرف شنو هي l'intensité de pesanteur à la surface هنايا à la surface de la lune شنو غادي ندير؟ اذا غادي نجي غير هاد العلاقه جي، اذا غادي ندير جي لا لون est égal غروند جي فوا ام، هاد المره لا ماس ديال لا لون و ديفيزي بار ار د لا لون، وكتعطيني شحال l'intensité de pesanteur في لا سيرفاس د لا لون، يعني شحال هي شده الثقاله في سطح القمر. وغادي نلقاوها بانها صغيره بارابور l'intensité de pesanteur على سطح الارض، يعني الارض كتجبد عندها الاجسام اكثر من القمر، اكثر من القوه اللي كيطبقها القمر على هاد الاجسام. اذا بقات لنا حاجه وحده نهضروا عليها في هاد الكور ولا في هاد البارتي، ان نلقاو لا ريلاسيون، نلقاو واحد العلاقه اللي كتجمع لنا دا ريلاسيون entre GH et G0، يعني العلاقه اللي كتجمع لينا هاد l'intensité à l'altitude H و l'intensité à la surface de la terre، حيت كيطلبوها لنا في لي زيكزارسيس. اذا باش نعرف لا ريلاسيون اونتر كنجي لهاد لا ريلاسيون هادي غنسميها 1 وهادي 2، وغندير لا ديفيزيون de GH divisé par G0، ندير هادي على هادي شنو غادي تعطيني؟ ايكال G fois MT divisé par RT plus H le tout au carré divisé par G fois MT sur RT au carré. غندير لي سامبليفيكاسيون ديالي، هاد جي كتمشي مع هاد جي، ام تي كتمشي مع ام تي. اذا شنو غادي يبقى لي تما؟ نجيب شي ورقه باش نكمل. اذا شنو غادي غيبقى بان جي اش divisé par G0 est égal c'est 1 sur RT plus H au carré divisé par 1 sur RT au carré. بحال اللي عندك في المات A sur B divisé par C sur D. إذا شنو كان هاد RT غادي ترجع الفوق divisé par RT plus H au carré. إذا هذه هي GH sur G0، هي العلاقة بيناتهم ما بين. إذا هذه هي العلاقة ما بين G0 et GH. G0 ou la GH est égal G0 fois le rayon de la Terre divisé par le rayon de la Terre plus H au carré. هذه la relation entre GH et G0. إذا وصلنا هنا. إذا هادو هما جميع المعلومات اللي خصكم تعرفوا على لو بوا et l'intensité de pesanteur. إذا ندوزو l'exercice d'application.